وفي علاقة بالمؤسسات الإعلامية الأكثر عرضة للانتهاكات، تتصدر القائمة قناة الحوار التونسي ب 37 انتهاك، تتلوها التلفزة الوطنية ب 19 انتهاك للمساواة مع جريدة الشروق، موقع جدل ب 17 انتهاك، تلفزيون شبكة تونس الإخبارية ب 16 انتهاك، تلفزيون التونسية ب 14 انتهاك، إذاعة شمس FM 13 انتهاك، تلفزيون نسمة 13 انتهاك، إذاعة موزايك FM 13 انتهاك، وموقع نواة ب 11 انتهاك. يسعدنا اليوم أن نقدم لكم التقرير الأول الذي أنجزته وحدة الرصد بمركز تونس لحرية الصحافة. هذه الوحدة التي تأسست منذ سنة في إطار تحقيق أهداف مركز تونس لحرية الصحافة، الأهداف التي تأسس من أجلها، وهي الدفاع عن الصحافة وعن حرية الصحفيين. لقد وثقت وحدة الرصد بمركز تونس لحرية الصحافة طيلة سنة، أي في الفترة الفاصلة بين أكتوبر 2012 وسبتمبر 2013 ل 63 انتهاكا إعلاميا، طال 325 عاملا في القطاع، وشمل 237 ذكرا و88 أنثى، مثل ما قال 22 مؤسسة إعلامية. القضاء لا يلجأ إلى تطبيق المرسوم 115 وبالعكس يطبق المجلة الجزائية. أظن أنه لتفادي أو يعني تفادي مثل هذه العقبات فيما يتعلق بالسلطة التشريعية ويعني التأخير في إعادة النظر في المجلة الجزائية، هناك مسؤولية أساسية لوزارة العدل. إن عدد الانتهاكات السنوي لا يمكن أن يحجب عنا تعرض عدد من الإعلاميين إلى أكثر من اعتداء، ذلك أننا أحصينا 494 حالة في هذا المجال، شملت 354 حالة ذكرية و140 حالة أنثوية، أي بمعدل أكثر من حالة يوميا. احنا في الائتلاف نحاول باش نرصدوا الظواهر الكبرى، الظواهر اللي تهم حرية التعبير. خلينا مثلا نجم نضرب كمثال، مثلا في كما معناها اصدرنا بيان يوم 9 اكتوبر يهم محاولة السطو نتاع رأس المال والمال الفاسد والمال السياسي والمال المشبوه على وسائل الاتصال والإعلام السمعي البصري. وتوزعت الانتهاكات شهريا كالآتي: نوفمبر 2012 16 انتهاك في حق 45 إعلاميا يشمل 28 ذكرا و17 أنثى. ديسمبر 2012 23 انتهاك في حق 38 إعلاميا. جانفي 2013 29 انتهاك في حق 49. فيفري 27 انتهاك في حق 41 إعلامي. مارس 16 انتهاك في حق 23 إعلامي. أبريل 21 انتهاك في حق 30 إعلامي. ماي 31 انتهاك في حق 65 إعلامي. جوان 21 انتهاك في حق 35 إعلامي. جويلية 43 انتهاك في حق 63 إعلامي. أوت 35 انتهاك في حق 51 إعلامي. سبتمبر 37 انتهاك في حق 43 إعلامي. Je voulais partager avec vous quelques constatations d'Amnesty International sur l'état de la liberté d'expression en Tunisie. La première chose, c'est que, comme le Centre de Tunisie pour la liberté de la presse l'a indiqué, nous avons aussi, recueilli plusieurs témoignages de journalistes ou de professionnels travaillant dans le secteur médiatique, affirmant qu'ils ont été tabassés ou intimidés ou arrêtés par les forces de l'ordre, surtout pendant des manifestations. Et cela apparemment alors qu'ils filmaient ou qu'ils étaient témoins d'attaques de manifestants par les forces de l'ordre ou par la police, comme si la police voulait faire disparaître certaines informations qui montrent qu'ils continuent à commettre des abus. Donc cela souligne à quel point le rôle des médias et l'exercice de la liberté d'expression est important, puisque c'est un droit qui peut agir pour la défense d'autres droits, donc le droit de manifester pacifiquement, le droit à l'intégrité physique. فإن نسق الاعتداءات يؤكد تصاعده بشكل يومي ويرصد بمؤشرات سلبية على مستقبل الحريات الصحفية في تونس، خاصة وأن وحدة الرصد التي أقصت معدلا شهريا للانتهاكات ب 25 انتهاكا لاحظت أن معدل الانتهاكات أول 3 أشهر كان 15 انتهاكا، ليرتفع في 3 أشهر الأخيرة إلى 38 انتهاكا، أي بزيادة قدرها 40%. Alors après moi, c'est vrai que le centre a fait preuve d'une grande rigueur et d'une grande capacité d'investigation. Il a réussi, je pense, et reporter
Reporters sans frontières est très admiratif du travail qui a été fait. Il a réussi à s'imposer aux yeux des médias, mais pas seulement aux yeux des médias, également aux yeux des émetteurs d'informations. Parce que Reporters sans frontières a en commun avec le centre un mandat assez limité, puisque nous travaillons sur la liberté de l'information. La liberté d'expression est bien sûr très importante. Il n'y a pas de liberté de l'information sans liberté d'expression. Mais ce mandat est plus resserré et parfois il est difficile d'exclure un cas, de choisir d'en traiter un, même si la liberté d'expression nous tient tous à cœur, je pense, à nous qui sommes ici présents. Le centre ne s'est pas contenté de documenter les cas au fil de ses rapports mensuels. Il a aussi émis des recommandations que Reporters sans frontières a sincèrement appréciées. وقد تصدرت قوات الأمن كالعادة قائمة المعتدين على الإعلاميين طيلة سنة ب 69 انتهاكا يتلوهم مواطنون عاديون ب 32 انتهاكا، والنيابة العمومية ب 31 انتهاك، والموظفين العموميين ب 24 انتهاك، ومشغولين ب 23 انتهاك، وإدارة مؤسسات إعلامية ب 22 انتهاك، وأنصار الحكومة ب 21 انتهاك، وروابط حماية الثورة ب 17 انتهاك، ومجموعات سلفية ب 15 انتهاك، وأنصار المعارضة ب 14 انتهاك، ونقبيون ب6 انتهاكات، والقضاء الجالس ب5 انتهاكات، وقضاة التحقيق ب4 انتهاكات، في حين توزع 23 انتهاك بين منتهكين متعددين. خلال الفترة الممتدة بين 1 أكتوبر 2012 و 30 سبتمبر 2013 تم تسجيل 18 حالة تهديد بالقتل. الأسباب هي معالجة القضايا السياسية وإبداء الرأي فيها وممارسة التحليل السياسي من قبل مجموعة من الصحفيين، كذلك ظهور نمط جديد من أنواع الصحافة وهي التحقيقات الاستقصائية المتعلقة بالفساد المالي، وكذلك الملفات المتعلقة بالوضع الأمني وبملفات الاغتيالات السياسية في تونس، كذلك القضايا المتعلقة بالتيارات المتشددة الدينية اللي ظهرت بعد الثورة. كما سجل طوال سنة 74 حالة اعتداء جسدي، و53 حالة منع من العمل، و47 حالة تتبع عدلي، و32 حالة اعتداء لفظي، و28 حالة هرسلة، 18 حالة تهديد بالقتل، و13 حالة حجز حرية، و9 حالات سمسرة، و6 حالات أرسلة، و5 حالات تدخل سياسي، و5 حالات اعتداء